لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد اتقوا الله إن الله خبير بما تعملون عباد الله لقد تفرد الله بالخلق والأمر والحكمة والعلم والحكم قال تعالى وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار سبحان الله وتعالى عما يشركون واختياره جل وعلا وتقديره يدل على كماله وجلاله وحكمته وعلمه وقدرته وانفراده باختيار من يختاره ويختصه من الأشخاص والأوامر والأماكن والأزمان ومن عظيم اختياره جل وعلا تلك الأشهر الحرم التي ذكرها بقوله تعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله من الساعة ما يبقى الساعة ذكرنا نتاوشا الله سبحانه وتعالى من كان سوي الله نغفرنا dan kata negara terbaik sebutkan terus adalah dekat adalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah menfa'al balu tazakar masalah tazakar tujuan makar kepada Quran ayat masrja masalah itu dan juga Quran hadis masrja masalah itu kalau semarang wahai zazam pada cara mentakar dikatakan berbeda malam إنه تقوى وأنا ملك الله الذي متعلم قيام الذي بلغ الرسل لآخر من زجاجه بدل كاكين يدان الواس عباد الله تبتوضوا الله سبحانه وتعالى بالطرق بمانزل في الجنة وكتاب سبحانه وتعالى ألا له الخلق والأمر إلى سبحانه سببا في الجنة لذلك النار الثاني والسلطان سلتهم نار وربك يخلق ما يشاء ويختار لتعرف لنا إلى ذلك الرحم لفلنا كفدر محمد سبحانه وتعالى ما كان لهم الخيار صوت كلمة بالنسبة سليتنا أحكام نبرد مكيلاتهم ما صدت مكيلاتهم يعني سبحانه وتعالى عما يشركون عباد الله الله سبحانه وتعالى عندنا كلام عن الذي ويمون الوقع ويمون السوء ليس تعرف وسيلتنا وتعرف بقيات علينا الله سبحانه وتعالى لكننا وياك سبب يتلك وكتبه يسرقا سلوكه رجيك مهمنا سرينا يفلقوا من دخلنا زمانا ومن كيلو بيتا ومن نفسه سبحانه وتعالى وكسوش معا وكتات معا ከቦታ ከተዛዝን ልዩ ትእዛዝ ከቦታ ልዩ ቦታ ከጊዜም ልዩ ጊዜያቶችን ይመርጣል ሱብሓነሁ ወተዓላ ነላህ ከመረጣቸውና ልዩ ክብር ከሰጣቸው መሀል አራት ወሮች ይገኛሉ ከነዛ መሀል አንዱ አሁን የምንገኝበት የረጀብ ወር አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ይላል إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض الله سمعنا من كثرة القوم الله كتاب الله ذن يورات على السلم أسرار الجوار كنجا أسرار الكتب فأعرفه يتكبرون عن شوكا ولا فلا تظلموا في ذلك
እንደሚታወቀው እነዚህ አሽሁር የሚባሉ አራት ናቸው። ረጀብ ነጠል ያለው ነው። ከዛ በኋላ ዙልቃዕዳ ዙልሒጃና ሙሐረም ናቸው። እነዚህ ሶስቶቹ ተከታታይ፣ ረጀብ ግን ነጠል ያለ ወር ነው። በመሃሎቹ ብዙ ወራቶች አሉ ከሙሐረምና ከረጀብ መሃል ማለት ነው። እና አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ በዚህ ቦታ ላይ እንደሚለው ራሳችሁን እንዳትበድሉ ብሎ ነው ያዘዘን። ልዩ የሚያደርገው ይህ ወር ከበደል ከሐራም ራሳችንን የምንጠብቅበት መሆኑን ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከማ ፊ ሰሒሐይን ሚን ሐዲስ አቢ በክር ረዲየላሁ ዐንሁ قالوا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات يوم خلق الله السماوات والأرض ጊዜው ጊዜያቶች እየተሽከረከሩ አላህ ሰማያትና ምድርን ወደፈጠረበት ስሌት ተመልሷል። ዛሬ መሀል ላይ ሙሽኮቹ የተለያዩ ወራቶችን እያሸጋሸጉ ጦርነት ሲፈልጉ የተከበረውን የተከለከለውን ወር ይዘሉና ወደዛም ያሻግሩታል። የዛን ጊዜ ነገር ይፈልጋሉ፣ ይዋጋሉ፣ ሁሉ ይፈጽማሉ። እንዲህ እያሉ እያዛቡ መጣመጣና አሁን ባለንበት ሰዓት አሉ ሐጀተ ወዳዕ ባደረጉበት ጊዜ ዐለይሂ ሰላም ዛሬ ስሌቱ ወደ መጀመሪያው ሂደት ተመልሶ ገጥሟል። አላህ ካስቀመጠው ጋር ከዛ ምን አሉ? ዓመት የሚባለው 12 ወር ነው። ከእነዚህ 12 ወራቶች በጣም ልዩ የሚባሉ የተከበሩ ወራቶች አራት ናቸው። ሶስቶቹ ተከታታይ ናቸው። ዙልቃዕዳ፣ ዙልሒጃና ሙሐረም። ረጀብ ለፍظ ረጀብ በመባል የሚታወቀው በጁማዳና በሻዕባን መሃል የሚገኘው ረሱል ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ታዲያ በእነዚህ ወራቶች ጊዜያቶች መሃል አንዱ ረጀብ ነውና በዚህ ጊዜ ራሳችንን በሽርክ ከመፈጸም መታቀብ ጊዜ እንደዚሁም ደግሞ ፈጠራን ጽልመትን ከመስራት መታቀብ የለብንም። በደልና ወሰንን በማለካት ጥንቃቄ በማድረግ በአላህ ወደኋላ መመለስ አላህን መፍራት ነው። መግደል፣ መገዳደል፣ ማታለል፣ መዋሸት፣ ሐሜትና ክፈት፣ ምቀኝነትና ጥላቻ እነዚህ ሁሉ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ እንደሚታወቀው ሁልጊዜ ሐራም አድርጎታል። ክልከላነታቸው ግን በእነዚህ ወራቶች ላይ ከከርበካል ያለና አላህን ሱብሓነሁ ወተዓላ ባለመበለም እነዚህ ጊዜያቶች አሳልፎ ይላል። وهذا الشهر ليس له ميزة أو مزيد عبادة على غيره من الشهور يهوننا يسبال يهون يتلي كليا وراءه يتلي ملكو راسه يشارع عبادة راسه يشارع الله راسه يشارع صوم راسه يشارع رجل قابل شيء هذا لكن نقوم لكن كان صدقاء ببال يده إذا كنت مسارع عبادة እንዳለ ይገጣል። በዚህ ቦታ ላይ አላህ ተወጀለ ያስተነገረው ራሳችሁን አትገድሉ፣ ከወንጀል አንፃር ትገማችሁ ጠንካራና ብርቱ ይሁን። يقول رجب رحمه الله للدليل في فضل شهر رجب رجبا وبتملكة يمتع من اليمن ولا في صيامه صوم بتملكة ويجدوا كرجب كانت ولا تصنع يهون كمن نجد بالغا ويصوم ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه بتلك ملكوم الشتون بصلاة يصلت بعد ذلك اليوم يثبت حديث صحيح يصلح للحجة ما سمعنا تذكر هنا تذكرني حديث يقال كان حديث يراد لكن النزام ميزان يدفع على ابن رجب رحمه الله. وفي هذا الشهر تنتشر بعض البدع بعض الأعمال البدعية بدعاهم أن لا تتباركوا صوت تنشرون من الناس أولادا مسلمين هنا سنة ما سبب النبي عليه الصلاة والسلام كلام مكتب أن يتنيا يسكت منجر أن يتنيا يلقى منجر يكون يترداسه كالناس نجوز من تعكم يتديرهم لأن الذين البدعة شدة من الناس كبائر الله يستيقظ لأنهم يلقى سبوك يسبوك يقول لا يلقى مجالس يقول الآخر يقول الترمجان يقول الله فيه مقام مجان يقول سوش تريدنا لسوش تريدنا نفعل نجد يوم في ناس مسمال يا الله سبال انسرالك يا الله سبال الكوالي دين مستقال انسرالك الدينات تكون بسنان كذلك حرام منهم دين مستقال يجب بدعان بارك الدينات شنجي ما نم لمصلحة وإلا ما نم لمصلحة في الزمان الذي مهل أن صوت بلغت صوم الذي تركوا صوم كذلك علماء الذين يدعون أن أذكروا تعالى رجبا ليتوا مصوم عليه. ابن تيمية رحمه الله إن تعظيم شهر رجب من الأمور المحدثة التي ينبغي
مروه عن الإمام أحمد وغيره رحمه الله جميعا. رجب ورجيته لا رجب تبلغ إذا النبي سبحانه رجب أصله يجرد صوم ومن الذي رجب تعالى صوم يجعل صوم نصوم فكان معجزا يتكلم الإمام أحمد بن غيره. ابن القيم رحمه الله لم يسك النبي صلى الله عليه وسلم الثلاثة الأشهر سوداء رجب وشعبان ورمضان. النبي عليه الصلاة والسلام يذكر فتكلمت بين سبحانه رجب شعبان رمضان عندما سويت النبي ولا صام رجب قط لكن بعد نقول رجب سبحانه دوم رجب الصوم يتوجه أمه بل روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه عن صيامه رواه ابن ماجه ذكر في الحديث متى كانتهم النبي تنكروا سلسي يهكبر فلذلك العبادة من هذا الوجه الله سبحانه يتكبر يقول ما رجعته يعني النبي صلى الله عليه وسلم صحابه وخلفائه لذلك كان يعصر يسبق الرجال والصالحين يعني الناس تسأل كذا وعليه الدنيا تدرس الدنيا سلاجة بعد تدرس كذا وعليه تبدأ بعد تدرس الدنيا سلاجة من الأشياء الله سبحانه وتعالى من يتجاوز النبي عليه الصلاة والسلام الصحابة وتفعل النبي كذا وعلى تسير في بيبان العلم كذا وعليه تنام الفريق زوج الكنتو على العين والرأس ما استناد من قبل اللي تعجبنا برجعنا كذا وعليه توج لا من يغير تعتقد ما تقول اللي تعجبنا ما تقول إنسان متكرر كله كتبك إعداد من الحديث ضعيف ونعم الألفاظ ليرتو حسب رجل حسبات ليلة الإسراء والمعراج ممالك لا كبرتان إن يوم النبي صلى الله عليه وسلم إسراء على الرجل لزام الشرك علينا بحسبات مرود كيان من التعجيل خصوص الدين يسنا درس من جيلو كامل إدراسه من الذي على الأمور يسنا الله سبحانه وتعالى الذي كان يبدأ في النور بجد القرآن ويبحث بجد ينقرنا كامل سلسين عن المنبر فلقيته على القابل من على النور عندما صحيح ما صرت الناس يمترون تزيد الجمال تزيد رجل حسبات بين ليلة الإسراء والمعراج قرأت عليه يمنع من دليل القرآن من دليل الحديث من دليل السلف والتنزل من دليل شيخ ابن باز رحمه الله ميلاده وهذه الليلة التي حصل فيها الإسراء والمعراج صار المعراج كانت بالشد لم يأتي في الأحاديث الصحيحة تعيينها ذكرنا أنه حديث الجزء فيه تدريب تريكين عندنا دليلا لم يأتي في الأحاديث الصحيحة تعيينها لا لرجب ولا غيره فرجب وحكم إلى وجود يترين دليلا وكل ما ورد في تعيينها رجب حسبات والرجب والرجب كلمة الرجل كله فهو رجل ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم عند أهل العلم بالحديث كحديث كعب بن مسلم كالنبي عليه الصلاة والسلام لا تقدم اليدان ولله الحكمة البالغة في إنسان الناس لها وهو أبقى لنا من البصر لكن الله سبحانه وتعالى أصل الصدق للشباب على الرضا لا الله تلقى ذا ولو ثبت تعينهما لو كان تلقيت الرجل حسب فيهم كان يبان زوج صوت الدليل لم يجد للمسلمين أن يخصوها بشيء من العبادات وسمجد دمنهم لكن كان العبادة بمختصر كانوا الناس على فنشلوا ولم يجوز لهم أن يحتفلوا بها لكن كانت الربا على الناس متأكد الضمان إذن ذكرتم بأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لم يحتفلوا بها ولم يخصوها بشيء النبي عليه الصلاة والسلام الناس صحابه على كبهم لكن كان يسأل النبي يا بابا كرم لا تسوي عزوة جماله كرم لا تسوي له كان سنة لسه ما يوم بدعة لم يحدثها الذي سيدنا قبل السائل يهجن تمسك كله بنت هنا ما منع الله بجلد يحصل مدلل أنا مبالغ أنا مبالغ أنا تكثر علينا النبي عليه الصلاة والسلام كثر صحابة وشهدوا على جل كاسينا بيننا سلسلة مياه الكون نامهم تكثروا على في بلاد تصفصوا في مكانهم في يوم بلاد نسيب يوم بلاد تقولي لهم كانوا تجيبوا كل ما نبيهم عليه بينما وجه هذه النتاجة حديث نجرم لك يقول لك الفرق شايفهم يا الله الشريعة وكم ما منها لما بلست ما استهلك
الله يسطاچون ግንዛቤ በታማኝነት አላህን ፈርተው ማን ምን ይለኛል ሳይሉ ولا تأخذهم في الله لومة لائم ለወቃሽ ወቀሳ ሳይደራቸው በቃ አላህ ምን ይላል መልእክተኛው ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይላሉ ሰሃቦች የነበሩበት በተከተል ሰለፎች የነበሩበት ትክክለኛ እምነት ምንድነው ብሎ የሚያምንበት ነው ማስተላለፍ ያለበት የግል አስተያየት የግል ምልከታ አይደለም የሚፈለገው እና ولو كان الاحتفال كان مشروعا للإنفاق من الله መደገፉ የተማከሩ የተደረገ ቢሆን ኖሮ ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እምነታቸው ግልጽ ነበር ለሌላ አውቃ ያደረጋቸው ማለት እንደማለት በድግግም ወይ በተግባር ያሳዩ ነበር ይሄ ነገር እሳቸው ዘመን ተከስቶ ዝም ብለው ያሉት ነበር ይሄ ነገር ቢከሰተው ይታወቅና በግልጽ ሰዎች ምንም ሳይወዛገቡበት ያስተናግዱት ነበር ሁለቱም ዒድ ካለምንም ውዝግብ ተቀብለን ሙሉ በኢጅማዕ ተቀብለው እንደተደረገ ግልጽ የሆነ መረጃ ሁሉም ቻለ መረጃ በመምጣት የተነሳ እንደዚህ ወይነት ያለ ዑምራን እንደዚሁ ዑምራ ረጀብ የሚካሚዙት ይሄኛው የተለየ ነገር የለው ይሄ መሰረት የለው البخاري በዘገበው ሐዲስ عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አራት ዑምራ አድርገዋል አንደኛው የረጀብና قالت عائشة رضي الله عنها رضي الله بن عمر يهم سيتذكر ويتناقض نافت عائشة يرحم الله أبا عبد الرحمن ما اعتمر عمرة إلا وهو شاهد وما اعتمر في رجل قط عبد الله بن عمر من القاضي التي على نافت هي تتبع الرجل عبد دي قصة لهم على شيء رجل عمر على الدعاء رضي الله عنه وقد نص الشيخ ابن باز رحمه الله على ان افضل زمان اتى به الجمعه شهر رمضان فبعد الرجال في بعض الوزير يرى الله والمؤمنون بالموجبه السابقه كان النبي صلى الله عليه وسلم بخاري ومسلم وزكوا الحديث عمره في رمضان تعدي عدة من رمضان يمين درجه العمر كان الى حد عندما درج في تمام الكعب من حتى على الكبرى عليه الصلاه والسلام النبي عليه الصلاة والسلام تكبر لكن الإنسانية الله يجعلنا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما سمعتم أستغفر الله يغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله الذي علمه أنه خير كل خير وحذره من كل شر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عباد الله واعلموا أن من الأمور المقررة شرعا أن العبرة بحسن العمل لا بكثرته شريعة كسبن نسرت على المدور التاندو شريعة ما من يوم تكبر كان بيقطع بوطا مستدو በጥራቱ ላይ እንጂ በብዛት ላይ የብዛት ጉዳይ ሳይሆን ጥራት ላይ መሰረት ላይ ሌላው መሰረት ቁርአንና ሐዲስን አጥብቀን መያዝ እንዳለብን ቁርአንና ሐዲስ ውስጥ ያለው መመሪያ የህይወት መመሪያ መሆኑን ግለኛ የስኬት መንገደኛ መንገዳችን መሆኑን አውቀን አሳምረን መያዝ ለዚሁ ደግሞ ሸሪዓ ውስጥ ቁርአንና ሐዲስ ውስጥ ካሉት መሰረታዊ ነገሮች አንዱ ምንድነው ሱናን ማወደስና ቢድዓን ማርከስና ውድቅ ማድረግ የአላህና የመልእክተኛውን ትእዛዝ ማክበር ነቢያችን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም በሰሒሐይን መን ዐሚለ ዐመለን ለይሰ ዐለይሂ አምሩና ፈሁወ ረድ ይላል እኛ ትእዛዝ የሌለበትን ተግባር የፈጸመ ከእኛ አይደለም በእኛ በሱ ላይ ተመላሽ የሆነበታል ብለዋል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሱፊያን ተውሪ ምን አሉ ካነ ፉቃሃኡ የቁሉን ፉቃሃዎች ዑለማዎች ይሉ ነበር لا يستقيم قول إلا بعمل ማንኛውም ንግግር ካለ ስራ አይቃናም አይስተካከልም ولا يستقيم